أحيانا في شي بصير، تفصيل صغير بصير كبير قد الدنيا. لا بصير الدنيا وما فيها. أحلى شي بالعالم الصبح بتحس هيك كأنه كل شي بأوله. لك هو ولا شي، عن جد ولا شي، ما بيأثر على حياتي ولا بيغير فيها شعرة، بس أنا بحب لينا. هو ولا شي، عن جد ولا شي، ما بيأثر على حياتي ولا بيغير فيها. أنا بحب لينا ورح نتجوز الشهر الجاي، هذا اللي بدي إياه وعم بشتغل له من سنتين. بس سحر شي تاني. ولا شي، ولا شي، ولا شي بينتسى. هو بالأساس أحلام ياخذها، خلاص بقى ما بدي أعرف إذا عندها نفس الأحلام ولا لا. هي هيك شكلها، بنت ما بتنطال. أنا بورطة حقيقية، أنا بحب لينا بس ما بقدر، طول الوقت براسي فكرة واحدة، لازم أحكي مع سحر مشان أخلص، بس ما بعرف شو بدي أحكي، شو بدي أحكي. مرحبا. أهلين، جاي اليوم أبكر من وقتك، لسه ما وصل شي، بس تشرين والثورة والبعث. معك حق، جاي على بكير، عندي كم شغلة بدي اخلصهم قبل ما اروح على الشغل. قلت لحالي بمرق وباخذ الشرايط. يلا أنا وراجع من المكتب بمر وباخذهم. ذاتا أنا اليوم ما ناوي أقعد بالمكتب كثير.